الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة انا هوريكم حاجة خفيفة كده في السماعات البايونير، عشان انا بحب السماعات ده قوي. زي ما انتم شايفين دي البايونير الجديدة اللي هي الرق الورق، وفي منها طبعا الشكل القديم اللي هو الرق الجلد. طبعا السماعات الجلد بتعيش عن الورق، لان ده مش كرتون، ده ورق. السماعات بتاعت زمان كانت بتبقى كرتون مضغوط، فما كانتش بتتأثر بسرعة. فانت لو عندك اي سماعات بايظة مثلا والملفات عندك شغالة بتاعت السماعات، احنا بناخد الرق بتاعها بدل ما نرميها. دي سماعة جلد اهي اللي هي البايونير الشكل القديم، هناخدها ونركبها على الرق بتاع الشكل الجديد زي ما انتوا شايفين كده. طبعا في ناس بتجيب رق صيني وملف صيني وبتركبه، وهل هو كده صوت السماعة الصيني او الملف الصيني او الرق الصيني هيبقى زي السماعة الاصلي؟ طب ما كانت كل الناس جابت سماعات صيني والموضوع خلص. عايز اقول له يعني هو مية مية في اللي هو عمله. زي ما انتوا شايفين اهو الرق ركب كله مية مية. نبدأ بقى نقفل. طبعا سلكين الملف القدام اهو، وانا المرة الجاية ان شاء الله اوريكم تحلوها ازاي زي ما انتوا شايفين كده. هنخربش ده عشان نلحم سلك الملف. وهقول لكم المرة الجاية ان شاء الله ازاي تحمي سماعاتك وهي لسه جديدة. بدل ما تقعد عندك سنة هتقعد معاك 10. ولسه في خبايا كتير في الشغل ده. يعني انا عندي حاجات كتير عايز اقولها، بس مش هقولها إلا لما انتوا تشوفوها عشان تبقى انت شايف بعينك. هتقولي الملف الصيني هو ملف بايونير وبيتباع نفس الكويل بتاعها. هقولك انا هعمل لك ملف على ايدي يدوي، وهجيب لك الملف الصيني وهوصل لك الاتنين، وهنشوف نوع اللي هيسيح بسرعة. ومش هوصله لك على الكاسيت ده، انا هوصله لك على البطارية. اظن كهربة البطارية اقوى بكتير من كهربة الاي سي بتاع الصوت بتاع الكاسيت. في ناس كتير مفكرة ان تركيب الملف سهل. للأسف هو مش سهل. زي ما انتوا شايفين تلحم السلكين. بعد ما نلحم السلكين دول المفروض بقى نثبت الرق في الكويل اللي عليه الملف. طبعا الملف ده هو اللي بيحرك السماعة بحالها، عبارة من عن طريق سلك واحد ملفوف مثلا جوه حوالي 100 لفة، طبقتين فوق بعض. طبعا التيار الكهربائي لما بيوصل من عن الكاسيت بيوصل من عن طريق السلكين اللي هما اللي ظاهرين قدام منك دول. طيب الفيديو ده حط تحت منه بقى 100 نقطة. الشرك مصنعة السماعات المفروض ان اللي بيحرك الرق وبيطلعه مظبوط السلكين، هما اللي بينفضوا الرق يطلعوه فوق وينزلوه لتحت. طيب لو انت
هوريكم حاجة بسيطة خالص وانتوا هتفهموها لوحدكم. الفيديو ده مختلف عن اي حد. يلا يا حبيبي، دي كوباية، المفروض ان هو ده الكويل اللي معمول عليه الملف. طبعا اللي بيحرك الملف ده قدام عينيكم السلكين اللي طالعين دول. طيب السلكين دول المفروض ان هم طالعين من جنب. لو انا عايز اطلع الكوبايه دي مستقيمه من غير ما تحك في اي شيء، اشيلها ازاي؟ من هنا، ما هي مالت اهي، المفروض اشيلها من هنا عشان تطلع مستقيمه وتنزل مستقيمه. طبعا كل الشرك زي ما انتوا شايفين اتجاه السلك واحد، طالع من جنب واحد. والاساتذه اللي بتركب الملفات الصيني وكل اللي شغالين عامه بيشيلوا الكويل ويركب الكويل، لكن محدش فكر اصلا ايه اللي بيبوظها بسرعه. زي ما انتوا شايفين اهو، ده حاجه بسيطه انا قلتها لكم النهارده. بس يا ريت يعني ما تنسوش الاشتراك عشان يوصل لكم كل جديد، وهعرفكم على حاجات ما سمعتوهاش من حد قبل كده. الحمد لله يعني بفضل الله، درس الحياة مش ببلاش، احنا دفعنا تمنه من عمرنا كاش. الف شكر يا حبايب قلبي.